طيب هي المفروض دي بديهيات، بس خلينا نفكر الناس تاني. احنا مقاطعين يا جماعة، مقاطعين لحد آخر يوم في عمرنا. معقول يوصل بينا الحال إن بعض الناس تشوف إن عدم مقاطعة المنتجات اللي بتدعم الكيان إياه حرية شخصية؟ لا يا حبيبي، ده أنت هتحاسب عليها قدام ربنا، إن كان عندك فرصة سهلة جدا تنصر بيها أخوك ولكنك رفضتها وخذلته. ورسالة لكل حد محترم لسه مقاطع: جدد نيتك واعرف إنك مش لوحدك، واعرف كمان إن ده مش فضل ولا كرم منك، دي أبسط حاجة نقدر نقابل بيها ربنا، جايز يتقبلها منا. سلام.